دابا جات التسويه، بغيتي تقضي الغرض، خاصك تمشي ل asistencia social اللي كاينه في المدينة ديالك وتطلب informe de vulnerabilidad. غتمشي عندهم، غتقول لهم: hola، quiero informe de vulnerabilidad para la regularización. صافي، غتقول لهم بحال هكا وما يبريباريوها لك. صافي، غير تكون هاد الكلمة هادي، لان دابا هما صافي راه عارفين القضية هذه. اي واحد ما توفرش فيه الشروط اللي هضرنا عليها كله خصو يجيب informe de vulnerabilidad. غتجيب ال informe de vulnerabilidad، غتجيب شهادة السكنة وال preuve ات اللي عندك، غتجيب passeport ديالك، غتجيب حسن السيرة وترجمها هنايا. وديك الساعات غتمشي تدفع عند شي gestor او عند محامي او تمشي تدفع في correos او oficina ديال seguridad social. اختار اللي بغيتي، دفع فابور او دفع عن طريق محامي. ودائما الدفع عن طريق محامي او gestor كيكون احسن. علاش؟ لان ملي كتدفع عند محامي او gestor، الا كان شي ورقة ناقصاك، شي حاجه، كيكون مثلا هو كينتبه لل dossier ديالك، كيجي الجيمايل، كيتواصل معاهم. ملي كتدفع راسك في ال correos او في شي oficina مثلا، كتبقى خصك تحاضي ال dossier، يعني 24 ساعه، 24 ساعه. الا فايرتي ولا ما حضرتيش ولا شي حاجة ولا جاك شي جيمايل ما رديتيش البال، مشى كلشي. على داكشي باش يفضل انك تمشي عند gestor او محامي باش كتكلف لك بال dossier. ما فيها باش الا خلصتي، راه هاد الناس هادو اللي غتدفع عندهم راه هما اللي دافعوا عليكم باش جات التسوية هذه. هما اللي دافعوا عن طريق جمعيات وعن طريق بزاف ديال الحرب اللي تحاربوا باش تحققت التسوية الجماعيه. يعني الناس كيقول لك مصاصي الدماء، ما عرف شنو، هادو الناس خدامين الخدمة ديالهم، كيدفعوا الوراق وهما اللي دافعوا عليكم باش يجيبوا هاد التسوية هذه. الا دفعتي عندهم مزيان. بغيتي تدفع راسك فابور، سير تدفع في correos او تدفع في الاخر، ولكن رد بالك مع الدواسه ديالك. دابا يوقع شي حاجة او شي ورقة ولا شي message يجيك ما تردوش البال ولا يعيطوا لك ولا كتبقى ديك الساعة انت كتحمل المسؤولية ديالك. كنظن انني وضحت اهم نقطة في هذا الفيديو اللي كنتو كتسولوني عليها. المهمة ديالي تسالات، المهمة ديالكم ديروا واحد like، partager فيديو. باقي لك شي سؤال اخر خليه في التعليق، مرحبا، باقي نديروا فيديو نتعاونوا مع بعضياتنا في هذه النقطة هذه. شكرا لمتابعة الفيديو القادم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.